ان شاء الله كاملين تكونوا بيان. اليوم راح نشوفوا لا نيوغليكوجيناز. لا نيوغليكوجيناز هي جينيرالمون تكون عكس لا غليكوليز. معناتها انا في الجليكوليز كنا عندنا سكر، هذاك السكر نديرو ديغراداسيون نقطعوه باش نجيبو لينيرجي. بصح النيوغليكوجيناز الكونترير، عندي دي موليكول، هذوك لي موليكول نسيي منهم نجيبو الجلوكوز. دوك نشوفوا كيفاش. دونك عندي انتروداكسيون هنايا برك هضرت لكم. قلنا بلي الجلوكوز هو سورس دينيرجي تاع بريسك كامل لي سيلول، منو نجيبو الطاقه تاع الجلوكوز نديرو جليكوليز، نكمل يمد لي اتي بي، نزيد ندير سيكل دو كريبس كيف يزيد يولي عندي بزاف لا تي بي. دونك الجلوكوز هو السورس دينيرجي تاع بلوبار لي سيلول، وسورتو في لي سيلول glucodépendants. لي سيلول glucodépendants هذوما شغل يستعملوا جوست الجلوكوز باش يديروا لينيرجي، كيما السيرفو لي غلوبول روج. علاش؟ باسكو كاين دي سيلول كيستعملوا لي زاسيد غرا كوم سورس دينيرجي. بصح السيرفو ولي غلوبول روج، الدماغ الكرة الدمويه الحمراء، لازم لهم الجلوكوز. احنا اسمه هنايا علاش راح نديرو نيوغليكوجيناز. احنا يكون عندنا جليكوجين ياك اللي اسمه الجلوكوز يتخزن في الكبد على شكل جليكوجين. دونك كي يخلص لنا الجليكوجين معناتها انا ما عنديش سكر. واش راح نسيو نديرو؟ راح نسيو نديرو نيوغليكوجيناز من دي موليكول واحد اخرى باش يمد لي الجلوكوز. وقتاش نديروها اكزاكتومون كيكون عندي كيكون واحد اون بيريود دو جان برولونجي، معناتها كيكون واحد صايم بزاف، صايم وقت طويل. في وقت الصيام شغل سي بون الجلوكوز تاعو اللي كان كاليه ما قبل ولا كامل تفكك، ما ولاش عنده جلوكوز. دونك واش راح يدير؟ راح نديرو نيوغليكوجيناز باش نجيبو الجلوكوز، وباش هذاك الجلوكوز نديرو له جليكوليز باش يمدنا لا تي بي. وتانيك في ليكزارسيس فيزيك انتونس، مثلا واحد يكون داير يدير في اكزارسيس في تمارين تكون كثيفه، دونك راح يستهلك بزاف الجلوكوز، راح لازم يعوض هذاك الجلوكوز با نيوغليكوجيناز. هذه شغل برك انتروداكسيون. دونك نشوفوا كامل لي زيتاب تاعها. نبداو. لا نيوغليكوجيناز هي لا سينثيز دو جلوكوز ا بارتير دي سبستانس نون غليسيديك. هذه لازم نفهموها مليح. النيوغليكوجيناز انا دوكاتيك واش معناتها راح نجيب الجلوكوز بصح من مواد غير سكريه. ما نجيبهاش من السكر، معناتها راح نجيبها من مواد واحده اخرى ما عندها حتى علاقه بالسكر، كيما اللاكتات، كيما لي زاسيد اميني غلوكوفورماتور والجليسيرول. اللاكتات كنا شفناه في الجليكوليز، والجليسيرول هو عباره عن الكون نقراو في لي زاسيد غرا، لي زاسيد اميني هم الاحماض الامينيه. دونك منهم راح نديروا لا نيوغليكوجيناز، منهم راح نجيبوا الجلوكوز. وين تصرا اكزاكتومون؟ تصرا في الفوا بنسبه 90%. معناتها دوكا راح نشوفوا بلي نيوغليكوجيناز راح تصرا في الفوا بنسبه 99، عفوا 90%. وتصرا ثاني في الغام بنسبه 10%. اكزاكتومون وين؟ في الميتوكوندري، في السيتوبلازم، وفي الريتيكولوم اندوبلازميك. هادوما لي ليو لوكاليزاسيون تاعها برك. دونك نبداو في لي زيتاب تاعها. لي زيتاب تاعها عندنا بريسك دو زيتاب اللي يكونوا شغل يغلبوا عليها دو زيتاب. قبل برك قبل دوكاتيك حنايا واش راح نسيو نديرو؟ قلنا بلي قلنا بلي نيوغليكوجيناز هي عكس الجليكوليز. هكا هي عكس الجليكوليز. حنايا في الجليكوليز عندنا لي فاز تاعها، عندنا دي زيتاب يكونوا ريفرسيبل ودي زيتاب يكونوا ايريفرسيبل. حنا لي زيتاب ريفرسيبل ما عندناش بروبليم معاهم. علاش؟ باسكو لي زيتاب ريفرسيبل قلنا يقدروا يولوا، معناتها زعما تصالي مثلا من الاول للاخر، تعاود تصالي من الاخر للاول نورمال. دونك حنايا في الجليكوليز من الجلوكوز وجينا طالعين في نيوغليكوجيناز من الموليكول واحد اخر، من موليكول واحد اخر ونجو طالعين الجلوكوز. معناتها حنديروا العكس تاع الجليكوليز. قلنا لي رياكسيون ريفرسيبل ما عندناش بروبليم معاهم، باسكو راح يصراو في سونس انفيرس، معناتها عادي. معناتها مثلا انا يكون عندي واسمو مثلا عندي ايتاب من لي زيتاب تاع الجليكوليز. قلنا مثلا عندي ليتاب دوزيام، صح؟ عندي ليتاب دوزيام قلنا ريفرسيبل. مثلا في عود انا ملي كان عندي من تحول من جلوكوز 6 فوسفات الفركتوز 6 فوسفات، نولي نتحول من فركتوز 6 فوسفات جلوكوز 6 فوسفات عادي، باش من بعد تيك نبدا نطلع الجلوكوز هكا. بصح لي رياكسيون ايريفرسيبل ما يقدروش يولوا. دونك هنايا في نيوغليكوجيناز واش راح نسيو نديرو؟ راح نسيو نحكموا لي رياكسيون ايريفرسيبل تاعنا ونسيو نرجعوهم، ونسيو شغل نسيو نحولوهم
للموليكول اللي يكون في الاول. كيفاش؟ دوك نفهمكم. باغ اكزومبل انا عندي في الرياكسيون رقم 10 عندي فوسفو اينول بيروفات يتحول لي البيروفات. هنا واش راح نسيي ندير؟ باسكو هذه لا رياكسيون ايريفرسيبل. انا البيروفات هذايا بيروفات راح نسيي نحولوا الفوسفو اينول بيروفات بصح بطريقه واحده اخرى، معناتها ماشي بنفس لونزيوم ماشي بنفس الرياكسيون باسكو ما راهيش ريفرسيبل، راهي ايريفرسيبل. كيف عندي فركتوز 6 فوسفات لا رياكسيون نيميرو 3 الفركتوز 1 6 بفوسفات. واش راح ندير؟ فركتوز 1 6 بفوسفات راح نحولو لفركتوز 6 فوسفات. عندي الجلوكوز في ليتاب الاولى كامل، انا عندي الجلوكوز يتحول لي للجلوكوز 6 فوسفات. هنا نو، هنا راح ندير الجلوكوز 6 فوسفات نحولو للجلوكوز. هكا شغل راح نولي للور باش توجور نتحصل على الجلوكوز. هكا دقيقه برك نعاود لكم شويه على الجليكوليز باش ما تخلط لكمش. شوفوا مثلا الجليكوليز هاهم لي رياكسيون تاعها. دونك انا واش راح نسيي؟ شتو منا نجي هابطه منا ونطلع من البيروفات نولي هكا شغل نولي هكا، من بعد فوسفو البيروفات نولي هكا، من بعد عندي هاديه نولي هكا نولي هكا نولي هكا، ونبقى نمشي في سونس انفيرس حتى نلحق الواش، حتى نلحق الجلوكوز، حتى نلحق الجلوكوز. هذا هو الهدف تاعنا من الجلوكوجيناز، نوصلوا للجلوكوز. قلنا بما انه لي ريفرسيبل يعاودوا يتصراو نورمال عادي في عكس اتجاه نورمال، معناتها يكونوا في اتجاهين متعاكسين. حنا واش نروحوا نحكموا لي ريفرسيبل نعاودوا نردوهم. هادو هما لي زيتاب اللي راح يكونوا في النيو جليكوجيناز. دوكا نبداو بالرياكسيون رقم 10 اللي هي رياكسيون ايريفرسيبل. راح نسيو قلنا عندي ندير فورماسيون تاع الفوسفو اينول بيروفات ابارتيغ دو بيروفات، معناتها من البيروفات راح نروح الفوسفو اينول بيروفات. هذه لا رياكسيون تصرا في دو فاز، تصرا فاز ميتوكوندريال على الانتيريور دو ميتوكوندري معناتها الداخل تاع الميتوكوندري، وعندي فاز سيستوسوليك اللي تصرا في السيستول في الهيولة. دونك عندي في الفاز ميتوكوندريال عندي البيروفات يتخدم في السيتوبلازم. واش قلنا يدخل الميتوكوندري باش يكمل لي رياكسيون تاعو، معناتها عندي بيروفات، هذاك البيروفات راح يدخل لي في الميتوكوندري باش تصرا لي فاز ميتوكوندريال. واش راح تصرا؟ اولا راح تصرا كاربوكسيلاسيون دو بيروفات اون اوكزالو اسيتات بار انزيم اللي يسموه بيروفات كاربوكسيلاس. معناتها عندي بيروفات واش راح يصرا له كاربوكسيلاسيون واش يولي لي اوكزالو اسيتات بار كال انزيم بيروفات كاربوكسيلاس. هذه ليتاب الاولى في الفاز ميتوكوندريال. هنا يكتبنا زوج باسكو عندي دو بيروفات يمدوا لي دو اوكزالو اسيتات. باسكو علاش انا واش راح توجور راح نسيك شتو حنا واش عندنا واحد جلوكوز يمدوا لي دو بيروفات، دوك لازم ننتقل من دو بيروفات باش من بعد يولي عندي واحد جلوكوز العكس. وثاني كنسحقوا نديروا فيها كونسوماسيون تاع لا تي بي سي او 2 ويولي عندي ا دي بي و دو فوسفات مينيرال. الكوانزيم اللي نسحقوا هو الفيتامين بي 8 بيوتين. من بعد تيك واش يقول لك بلي هذا لوكزالو اسيتات ما يقدرش يخرج من الميتوكوندري. باسكو علاش راح نشوفوا بلي من بعد لوكزالو اسيتات حنشوفوا من بعد بلي لوكزالو اسيتات هذايا هو اللي راح يتحول فوسفو اينول بيروفات. وحنايا اصلا الهدف تاعنا من هذه الرياكسيون هو نجيب فوسفو اينول بيروفات باسكو هذه رياكسيون ايريفرسيبل. دونك هنا قلت لكم بلي لوكزالو اسيتات نورمالمون هو اللي يتحول فوسفو اينول بيروفات، بصح وين تصرا هذه الرياكسيون؟ تصرا في السيتوزول. بصح يقول لك بلي لوكزالو اسيتات ما يقدرش يجوز من ممبران ميتوكوندريال. دوك واش راح يصرى له؟ راح يتحول لعفسه واحده اخرى. وشنو هي هذه العفسه؟ يقول لك بلي لوكزالو اسيتات مع الاخر كونسوماسيون تاع مع كونزيم ناد اش بلس يتحول لي المالتات باغ مالتات ديزيدروجيناز ميتوكوندريال. باسكو من بعد عندي مالتات ديزيدروجيناز سيتوزوليك اللي يكون في السيتوزول، هذا يكون في الميتوكوندري. هذه لا رياكسيون تكون ريفرسيبل عادي. دونك عندي زوج اوكزالو اسيتات يتحولوا لي لزوج مالتات، وعندي 2 ناد هنايا 2 ناد اش بلس بار كال انزيم مالتات ديزيدروجيناز ميتوكوندريال. هكا دونك المالتات هذايا نورمال يقدر يجوز من الميتوكوندري. دونك المالتات هذا يجوز من الميتوكوندري للسيتوزول باش يكملوا لي رياكسيون تاعنا باش نجيبوا فوسفو اينول بيروفات. هذا المالتات كيفاش ينتقل بار سيستم نافات. هذا سيستم نافات هو سيستم شغل ننتقلوا به من الميتوكوندري شغل ترونسبور تاع دي موليكول من الميتوكوندري للسيتوزول. هكا
دونك من بعد قلنا عندي فاز ميتوكوندريال هذه اللي تصرا في الميتوكوندري، عندي البيروفات تتحول لاوكزالو اسيتات، والاوكزالو اسيتات ما يقدرش يجوز لي لا ممبران ميتوكوندريال، دونك راح يتحول للمالتات باغ مالتات ديزيدروجيناز. المالتات هذا يقدر يجوز من من الميتوكوندري يروح للسيتوزول. كي يروح للسيتوزول المالتات يعاود يدير نفس لا رياكسيون بريسك اللي دارها في الميتوكوندري. حنا واش كان عندنا في الميتوكوندري الاوكزالو اسيتات تحول لي المالتات، في السيتوزول عندي المالتات يتحول لي الاوكزالو اسيتات، معناتها تصرالي لا رياكسيون انفيرس، الرياكسيون العكس تاعها. دونك عندي المالتات يتحول لي الاوكزالو اسيتات، هنايا يواسي لي ناد، وهنايا ناد اش بلس يمد لي ناد اش بلس لي كومونزيم باغ كال انزيم مالتا ديزيدروجيناز سيستوزوليك سيتوزوليك عفوا، مالتا ديزيدروجيناز سيتوزوليك. هذا مالتا ديزيدروجيناز قلنا باللي في الميتوكوندري نسميوه ميتوكوندريال، وفي السيتوزول نسميوه سيتوزوليك. هذا مكان. ومن بعد سي بون انا عندي دو اوكزالو اسيتات. اوكزالو اسيتات هذاك واش يدير تصالو ديكاربوكسيلاسيون اي فوسفوريلاسيون، شغل تصالو فوسفوريلاسيون هكا، شغل فوسفورا تاعو. هنا واش هنا شوفوا راح تصالي كونسوماسيون تاع الجي تي بي، باسكو علاش قلت لكم راح تصير فوسفوريلاسيون، بعد من جي تي بي راح ندي فوسفات بتولي لي جي دي بي. نسيت هنا جي عفوا، هنا جي دي بي هكا. باغ كال انزيم ليسونسيال قلنا زوج اوكزالو اسيتات، قلنا تصير كونسوماسيون تاع جي تي بي علاش باسكو شغل راح ندير له فوسفوريلاسيون. واش من هو الانزيم فوسفوينول كاربوكسيكيناز، علاش فيتو قلنا كيناز بريسك توجور نصيبو فيهم فوسفوريلاسيون. دونك عندي فوسفوينول بيروفات كاربوكسيكيناز يمد لي دو فوسفوينول بيروفات. هذا هو حنا البيت تاعنا، قلنا من البيروفات ننتقلوا للفوسفوينول بيروفات. هنا درناها معناتها سي بون، درنا هذه الرياكسيون. دونك نعاود ندير لكم هنايا، نعاود نفهمها لكم شغل ريزومي. قلنا عندي بيروفات هكا، انا البيروفات راني حابه نروح الفوسفوينول بيروفات، باسكو علاش هذه لا رياكسيون ماشي ريفرسيبل. كون جات ريفرسيبل نتحول ديريكتومون بهذاك الانزيم اللي نديرو في الجليكوليز، بصح هنا بما انها ماشي ريفرسيبل دونك راح ندير لها بزاف دي رياكسيون. عندي البيروفات قلنا يتحول لي البيروفات في هذه في الفاس ميتوكوندريال، راني هنايا في الميتوكوندري. البيروفات يتحول لي لوكزالو اسيتات هكا، بيروفات صالو كاربوكسيلاسيون تحول لي اوكزالو اسيتات. لوكزالو اسيتات صالو ريدكسيون يتحول لي المالتات باغ كال انزيم مالتا ديزيدروجيناز ميتوكوندريال. ومن بعد علاش قلنا يعاود يتحول لي المالتات، باسكو لوكزالو اسيتات ما يقدرش يخرج من الميتوكوندري، دونك المالتات يقدر يخرج بار سيستم نافيت. دونك المالتات هذا يخرج للسيتوزول، كي يخرج للسيتوزول راح تصالو اوكسيداسيون. شتو هنا شغل العكس، اوكزالو اسيتات صالو ريدكسيون باش تحول المالتات، والمالتات صالو اوكسيداسيون باش تحول اوكزالو اسيتات. بعد هذا الاوكزالو اسيتات قلنا تصالو شغل فوسفوريلاسيون ديكاربوكسيلاسيون يتحول لي الفوسفوينول بيروفات وتصالي كونسوماسيون تاع جي تي بي. و سي بون انا عندي فوسفوينول بيروفات هكا. نروحوا للبيلون انرجيتيك برك. قلنا لازم ندو دو بيروفات، علاش باش في لافا انا نحوس عندي جلوكوز واحد، باسكو علاش عندي جلوكوز يمد لي دو بيروفات، دونك لازم من دو بيروفات باش يمد لي عندي جلوكوز واحد. واش عندي دو بيروفات، هذه البيلون تاع هذه الفاز الاولى تاع فورماسيون تاع فوسفوينول بيروفات ابارتيغ دو بيروفات. عندي دو بيروفات دو ا تي بي اللي شفناهم في الرياكسيون الاولى في الفاز ميتوكوندريال. عندي دو جي تي بي اللي شفناهم في الفاز الاخرى. هنايا قلنا عندي كونسوماسيون تاع دو جي تي بي في الفوسفوريلاسيون، يمدوا لي دو فوسفوينول بيروفات دو ا دي بي دو جي دي بي. باسكو علاش قلنا هنايا باللي هاليك شغل نجمعوا النواتج والمتفاعلات راح نلقاو البيلون تاعنا واثنين فوسفات مينيرال. هذه بالنسبه للرياكسيون رقم 10. سي بون عندي فوسفوينول بيروفات، دونك هذاك الفوسفوينول بيروفات راح يعاود ينتقل لي عكسيا، معناتها راح يتحول لي نورمال في الرياكسيون الاخرى، رياكسيون رقم 9 رقم 8 رقم 7 رقم 6 رقم 5 رقم 4 يحبس لي في رقم 3. في رقم 3 انا واش عندي في رقم 3 عندي واش راح ندير، عندي فركتوز، عندي فورماسيون تاع فركتوز 6 فوسفات ابارتير دو فركتوز 1 6 بيفوسفات. باسكو علاش كي في الرياكسيون في الرياكسيون رقم 3 عندي من الفركتوز 6 فوسفات ننتقل فركتوز 1 6 بيفوسفات، بصح هنايا اللي نحوس العكس.
راني نحوس ننتقل من فركتوز 1 6 بفوسفات لفركتوز 6 فوسفات. باسكو علاش هذه لا رياكسيون قلنا ماشي ريفرسيبل في الجليكوليز. هاي اللي قلنا بعد ما من الفوسفوينول بيوريفات صراو كامل هادو لا رياكسيون. دونك هنا دونك هنايا واش عندي فركتوز 1 6 بفوسفات. فركتوز 1 6 بفوسفات ما يقدرش يتحول لفركتوز 6 فوسفات. علاش؟ باسكو هذه لا رياكسيون ماشي ريفرسيبل، راهي ايريفرسيبل. دونك انا واش راح نسيي ندير الفركتوز 1 6 بفوسفات، راح نسيي نحولها لفركتوز 6 فوسفات باش نكمل لا رياكسيون تاعي وباش نلقى الجلوكوز، باش نجيب الجلوكوز. هنا واش تصرا؟ قلنا عندي فركتوز 1 6 بفوسفات. هنا شغل راح تصرا دي فوسفوريلاسيون. باسكو علاش؟ راح شغل نحي الفوسفوريلاسيون او نيفو تاع في الكربون رقم 1 تاع الفركتوز. باسكو علاش عندي هنا فركتوز 1 6 بفوسفات، انا راح نحوس على فركتوز 6 فوسفات. دونك واش راح ندير؟ راح نحي شغل فوسفات 1 في الكربون رقم 1، نسحق الاتش 2 او بار كال انزيم فركتوز 1 6 بفوسفاتاز. شغل راح يدير لي دي فوسفوريلاسيون فوسفاتاز هكا. شغل راح يكسر لي هذاك الفوسفور اللي لاصق في الفركتوز واللي عندي فركتوز 6 فوسفات. هذا مكان. هذه هي الرياكسيون رقم 3 كيفاش تصرى العكس تاعها. عندي دوكا سي بون ما ولا عندي فركتوز 6 فوسفات. الرياكسيون رقم 2 راح تصرى عادي وراح يولي عندي جلوكوز 6 فوسفات. شوفوا باش ما تخلط لكم سيو، قراو على الاقل حطوا قدامكم جليكوليز ولا اذا راكم حاطينها باش ما يتخلطوا لكم الشغل كي نولوا بالعكس. باسكو علاش انا عندي فركتوز 6 فوسفات هكا، من بعد تيك فركتوز هدايا 6 فوسفات. دوك نزيد نوريكم. فركتوز هذا 6 فوسفات راح يقدر يولي لي جلوكوز 6 فوسفات. كي يولي لي جلوكوز 6 فوسفات من بعد انا الجلوكوز 6 فوسفات ملي ما يقدرش يولي لي جلوكوز، دونك واش راح ندير؟ راح ندير رياكسيون واحده اخرى باش نتحصل على الجلوكوز. هذا ما كان، انا توجور نمشو في العكس. هنايا برسك نفس الشيء، راح ندير دي فوسفوريلاسيون. دي فوسفوريلاسيون علاش؟ باسكو انا عندي جلوكوز 6 فوسفات راح نحيلو الفوسفوريلاسيون تاعي ولي لي جلوكوز عادي. دونك عندي دي فوسفوريلاسيون دو جلوكوز 6 فوسفات اون جلوكوز تصرا اكزاكتومون في الريتيكولوم اندوبلازميك. عندي جلوكوز 6 فوسفات مع الاتش 2 او يولي عندي جلوكوز بلس فوسفات مينرال. شغل هذا الفوسفات شغل تحرر ولا عندي فوسفات ليبيري وحده بار كال انزيم جلوكوز 6 فوسفاتاز. هنا عندي فركتوز 1 6 بفوسفاتاز ينحي لي الفوسفوريلاسيون تاع فركتوز 1 6 بفوسفات. وهنايا جلوكوز 6 فوسفاتاز علاش؟ باسكو ينحي لي الفوسفوريلاسيون تاع جلوكوز 6 فوسفات. هادو هما. دونك ها عندي جلوكوز سي بون، راني درت نيوغليكوجيناز وراني درت جلوكوز. ها عندي مصدر تاع السكر. هذاك السكر نقدر نستعمله في لاغليكوليز مره واحده اخرى باش يمدلي الطاقه اللي يحتاجها الجسم. معناتها واش درنا؟ قلنا توجور عندي من البيوريفات ونجي طالعه باش نواسي جلوكوز. وين نركز على لي رياكسيون ايريفرسيبل. هذا مكان، هادو هما لي زيتاب تاعهم ماشي كومبليكي كيما الجليكوليز. شغل سي بون قارين جليكوليز نقدروا نفهموها فاسيلمون. دوكا تيك حنا واش قلنا في الاول؟ قلنا بلي هذه لا نيوغليكوجيناز راح نجيبوها من دي موليكول نو غليسيديك هكا. عندي انا بيوريفات. هذاك البيوريفات اللي راح نستعملوه شغل ماشي البيوريفات البيوريفات هذاك اللي راح نستعملوه راح يجيني من دي سبستانس نون غليسيديك. هذوك لي سبستانس الغير سكريه هما اللاكتات، لي زاسيد اميني والجليسيرول. نعاود شوفوا واش قلنا بلي دوكاتيك انا عندي هذاك البيوريفات اللي استعملته باش درت جلوكوز. حنا واش قلنا الجلوكوز لازم نجيبوه من دي موليكول دي سبستانس نون غليسيديك معناتها غير سكريه. اسمها هذاك البيوريفات. دوك انا من راح نجيبو هذاك البيوريفات؟ راح نجيبو من اللاكتات، من لي زاسيد اميني غلوكوفورماتور واوسي من الجليسيرول. هادو هما لي موليكول نون غليسيديك. معناتها هذاك البيوريفات انا اللي راح ندير به النيوغليكوجيناز راح نجيبو من هادو لي موليكول. كيفاش؟ دوك نشوفو كيفاش. نورمالمون في البيلون انرجيتيك مي بما انه بديت هذه الفكره خليني نكملها من بعد نولوا ليه. هادو ما يسموهم قلت لكم باللي دونك عندي هذاك البيوريفات راح نجيبو من دي موليكول واحد اخرين كيما اللاكتات الجليسيرول ولي زاسيد اميني هكا. يسموهم كيما هنايا راني كاتبه لي بورت دونطري على نيوغليكوجيناز. معناتها كيفاش راح ندخل في لا نيوغليكوجيناز ابارتير دو كوا راح نجيب البيوريفات وراح ندخل في نيوغليكوجيناز هكا. دوك نشوفوا كيفاه. عندي ابارتير دو لاكتات مسكولار دوريجين مسكولار. اذا كنتم شايفين قريناها
في غليكوليز قلنا باللي البيروفات هذاك يقدر يشغل الطريق اللي يديرها البيروفات بعد ما يصالي غليكوليز. قلنا في كيكون ما عنديش الاكسجين راح يولي لي لاكتات. هنا بخسك نفس الشيء، عندي هذاك البيروفات يقدر نجيبو من اللاكتات، معناتها شغل ندير باسكو علاش ريفرسيبل. دونك نقدر من اللاكتات نجيب بيروفات، من البيروفات نجيب لاكتات اللي سميناه سيكل دو كوري. دوك نعاودو معليش. دونك عندي قلنا هذاك البيروفات اللي يدير لنا نيوغليكوجينات من راح نجيبو من اللاكتات ميسكولار معناتها في المسك. وقتاش اون كا داكتيفيتي ميسكولار انتونس، قلنا كي يكون المسك تاعنا يخدم في تمارين تكون كثيفه عليه بزاف، واش راح يصرى ليه؟ راح لو بيروفات هذاك ترانسفورمي اون لاكتات بار لاكتات ديزيدروجيناز اللي هو سيكل دو كوري. من بعداتيك انا عندي البيروفات هذاك ولا لي لاكتات، من بعداتيك هذا اللاكتات يروح لي لو فوا يولي لي بيروفات، والبيروفات يدير لي نيوغليكوجينات. دوك نشوف كيفاش. هاي ليك واش قلنا عندي يكون انا واش عندي قلنا شغل من راح ندير لا نيوغليكوجيناز. قلنا هنا في الانايروبي البيروفات يقدر يولي لي لاكتات بار لاكتات ديزيدروجيناز. بعد هذا اللاكتات واش بيه؟ راح يروح لي لو سون، في لو سون يروح لي لو فوا، في لو فوا لاكتات يقدر يتحول لي البيروفات بار لاكتات ديزيدروجيناز عادي. من بعد البيروفات تاعي يدير لي نيوغليكوجيناز ويمد لي غلوكوز. الغلوكوز يقدر ثاني يعاود يولي للميسك باش يدير لي غليكوليز ويعاود يمد لي بيروفات. وهذا واش نسميوه سيكل دو كوري. معناتها واش عرفنا باللي البيروفات يجينا من اللاكتات لوريجين تاعو ميسكولار. علاش؟ باسكو يتخدم في المسك، باسكو البيروفات يتحول للاكتات بار لاكتات ديزيدروجين. اللاكتات يروح لي لو فوا، اللاكتات يتحول لي البيروفات، ومن بعد البيروفات يدير لي نيوغليكوجينز. هذا مكان. حنا هضرنا على لاكتات ميسكولار، يقول لك بلي عندنا ثاني لاكتات اريثروسيتير، لاكتات تاع الجلوبول روج. معناتها فواش يصرى في المسك يقدر يصرى لنا في لي جلوبول روج. يقول لك بلي لي جلوبول روج برودويس اوسي دو بيروفات كي سرا ريبري بار لا نيوغليكوجيناز هيباتيك. معناتها انا عندي لاكتات يقدر يكون عندي لاكتات في لي جلوبول روج، من بعد من اللاكتات هذاك من الجلوبول روج يروح لو فوا ويدير يروح لو فوا يتحول البيروفات دير لي نيوغليكوجينات. معناتها في او كور عندي المسك عندي لي جلوبول روج، معناتها لي جلوبول روج لاكتات تاع لي جلوبول روج يقدر تحول لي البيروفات ويدير لي نيوغليكوجينات. دوكا راح نشوفوا ابارتير دو لالانين. لالانين هو عباره عن اسيد اميني. قلنا من قبل حنصيبوا ثاني لاكتات زاسيد اميني وغليسيرول. هكا لالانين يقول لك باللي كي يكون واحد صايم هكا في مده طويله بزاف، واش راح تبدا كاتابوليزم تاع لي زاسيد اميني وثانيك في المسك كيما لاكتات في او نيفو دو ميسكولار. دونك راح تصرا ديغراداسيون تاع هذوك لي زاسيد اميني ويولي عندي بزاف الانين في المسك. شوفوا كاين اللي يقولوا باللي هذا الالانين يجيني من البروتين دو ديغراداسيون. هو يجيني من البروتين دو ديغراداسيون تاع لي زاسيد لي بروتين يكفيهم زاسيد اميني. دونك كي تصراهم ديغراداسيون يولي عندي دي زاسيد اميني. يسمى يقول لك بلي هذا الالانين يجيني من دي بروتين اللي صارت لهم ديغراداسيون، ولا تاني من البيروفات. يقول لك باللي كي تصرا اكوميلاسيون تاع البيروفات في المسك راح يتحول لي لالانين بار هذا الات اللي هو عباره عن الانين امينو ترانسفيراس. البيروفات يتحول لي الالانين، ولا تانيك الالانين هذا يقدر يجيني من البروتين دو ديغراداسيون. شغل يجيني من زوج مراجع من البيروفات يتحول لي كيما شفنا ثاني البيروفات يتحول لي لاكتات. هنا ثاني البيروفات يتحول لي الالانين، وهذا الالانين وثاني الالانين هذا يجي من البروتين دي ديغراداسيون تاع لي زاسيد اميني. هذا الالانين واش يدير؟ يخرج من المسك. كي يخرج من المسك يروح لو فوا. او نيفو دو فوا كيف تعاود تصرا بريسك ميم رياكسيون اللي صرات في المسك. الالانين يعاود يتحول لي البيروفات بار هذا الانين امينو ترانسفيراس. ومن بعد البيروفات يدير نيوغليكوجيناز تاعو عادي ويمد لي غلوكوز، والغلوكوز يعاود يولي لي المسك. هذا مكان. يقول لك باللي هذا الانالين يتحول لي البيروفات بار ترانزاميناسيون. هذه شغل هذه رياكسيون تصرى بواش تصرى قلنا انالين امينو ترانسفيراس. وهذا السيكل قال لك نسميوه سيكل دو فيليك.
دونك واش عندي الانين دوريجين مسكولير معناتها في المسك. قلت لكم يجينا من البروتين دو ديغراداسيون، وثاني يقدر يجيني يكون عندي بزاف دي بيوريفات في المسكل راح يتحول لي الالانين بار الانين امينو ترانسفيراس. الالانين يخرج لي من المسك يروح لي لو فوا، في لو فوا يتحول لي البيوريفات كيف بار انزيم الانين امينو ترانسفيراس. البيوريفات يدير لي نيوغليكوجيناز عادي كيما اللي شفنا لي ستاب تاعها ويتحول لي لو جلوكوز. هذا شغل هنا درنا خصيصا لاسيداميني اللي هو لالالين. عندنا دي زاسيداميني واحد اخرين اسمهم دي زاسيداميني جلوكوفورماتور. هادوما لي زاسيداميني جلوكوفورماتور اسمهم جلوكوفورماتور علاش؟ باسكو شغل راح يلعبوا دور في الفورماسيون تاع الجلوكوز. معناتها من لي زاسيداميني راح ندير نيوغليكوجيناز ونجيب الجلوكوز. واش يقول لك؟ شوفوا هنا قلنا في المسك، هنا نو، هنا ماشي في المسك، هنا عندي يقول لك بالكاتابوليزم ديجستيف اي تيسولير، معناتها الديغراداسيون تاع لي موليكول تاع لي بروتيين في لو تيسو وفي تاع عظم تاع الاغذيه تمد لي دي زاسيداميني هكا. من بعد تيك هادوك لي زاسيداميني يقول لك باللي هادوك لي زاسيداميني يولوا لي بيوريفات. كي يولوا لي بيوريفات، بيوريفات هذاك شغل يدخل في السيكل دو كريبس، ومنهم شغل يجوني دي انترميديير تاع سيكل دو كريبس نسميوهم دي جلوكوفورماتور. كيفاش قلنا باللي عندي لي زاسيداميني هكا. هذوك لي زاسيداميني يقدروا تصلهم ترانسفورماسيون اون بيروفات. كي تصلهم ترانسفورماسيون اون بيروفات، هذاك البيروفات شغل يدخل في سيكل دو كريبس على بالنا يتحول اسيتيل كو تصاو دي كاربوكسيلاسيون اوكسيداتيف اون باتي كي يدخل في سيكل دو كريبس اون باتي كيمدوا لي دي موليكول. هذوك لي موليكول يمدوهم لي انترميديير، هذوك اللي جايين في الوسط تاع سيكل دو كريبس. لي موليكول هذوك كيما اسمه الفا سيتوغلوترات وسكسينيل كوا فورماتات باردون فيمارات. هادوك ما راح نشوفهم في السيكل دو كريبس. اوكزالو اسيتات هادوك شي يقدروا يديروا، هادوك يقدروا يتحولوا لي المالتات، وكي يتحولوا لي المالتات راح هذاك المالتات شغل راح المالتات هذاك راح يولي اوكزالو اسيتات. بعد من الاوكزالو اسيتات راح نعاود نروح للفوسفوينول بيوريفات وصرالي نيوغليكوجيناز هكا. دوك نفهمكم في واحد المخطط هذا نفهم لكم كيفاش. دونك واش عندنا؟ قلنا عندي بيروفات، هذاك البيروفات واش قلنا عندي لي زاسيداميني هاملي كيما سيستين سيرين كليسين. هادوما لي زاسيداميني يقدروا يتحولوا للبيروفات. البيروفات هذا بعد ما تصالوا دي كاربوكسيلاسيون اوكسيداتيف، قلنا البيروفات يقدر يجي من اللاكتات ويقدر يجي من الالانين تانيك. دونك عندي هذا البيروفات يدخل في لو سيكل دو باردون ماشي هو اللي يدخل في لو سيكل دو كريبس، يدخل لي لاسيتيل كوا في لو سيكل دو كريبس. كي يدخل لي لاسيتيل كوا في لو سيكل دو كريبس يمدوا لي شغل دي انترميديير تاع سيكل دو كريبس، يمدوا لي سكسينيل كوا واسمه هذاك الفا سيتوغلوتامات. ليسونسيال هاملي كي يدخلوا لي في السيكل دو كريبس. مع الاخر واش يمدوا لي المالتات. قلنا بلي المالتات يقدر يتحول للاوكزالو اسيتات، والاوكزالو اسيتات يعاود يولي الفوسفو اينول بيوريفات. ومن بعد يجيك من الفوسفو اينول بيوريفات ونجو طالعين تبدا لي لا نيوغليكوجيناز. يقول لك ثاني زعما تيك هادوما لي زاسيداميني ديريكتومون يقدروا يتحولوا للاوكزالو اسيتات. هذا الوسمو هذوما لي زاسيداميني يتحولوا لي ديريكتومون سكسينيل كوا، معناتها شغل يكونوا في لي انترميديير تاع السيكل دو كريبس. هذوما لي زاسيداميني جلوكوفورماتور. ومن بعد تيك هذوما لي سبستانس تاع السيكل دو كريبس يقدروا يديروا لي نيوغليكوجيناز. هذا ما كان. Donc, شفنا à partir du lactate, de l'alanine, à partir des acides aminés. Donc, نشوفوا à partir de glycérol آخر حالة. glycérol هو شغل عبارة عن الكول هاولي CH2OH CHOH CH2OH هكا يجي ويلصقوا فيه دي زاسيد غرا باش يشكلوا لنا ترياسيد جليسيرول دي اسيد جليسيرول. دونك هذا الجليسيرول يجينا من لا ديغراداسيون تاع تريغليسيريد. تريغليسيريد هو جليسيرول لاصقين فيه 3 اسيد اميني. وين تصرا هذه وين يكون هذا تريغليسيريد ولا هذا جليسيرول نلقاوه في تيسو اديبو في النسيج الدهني هكا. دونك واش يقول لك بلي هذا الجليسيرول نقدروا ثاني يستصرى منه نيوغليكوجيناز. هنا شغل ماشي ديريكتومون بالبيروفات، لا هنا بعفسه واحده اخرى. شوفوا كيفاه يقول لك بلي الجليسيرول يعاود يولي لو فوا. راكم تشوفوا بلي توجور شغل قلنا في الاول نيوغليكوجيناز برسك سا 90% غير في لو فوا. سما توجور رانا نعاودو نولوا لو فوا، لا يولي لو فوا، لاكسات يولي لو فوا باش يديروا لي نيوغليكوجيناز. مام جليسيرول يولي لو فوا
من بعداتيك يدير لي نيوغليكوجيناز par l'intermédiaire de d'hydroxyacétone phosphate. إذا شفتوا عليه d'hydroxyacétone phosphate شفناه في الجليكوليز. دونك هذاك ديدروكسي فوسفات هو اللي يقدر يدير لي نيوغليكوجيناز. معناتها شغل عندي ديدروكسي اسيتون فوسفات ومن بعد يكمل هذوك لي رياكسيون تاوعو باش يولي عندي جلوكوز. عندي غليسيرول، يقول لك غليسيرول يتحول لغليسيرول 3 فوسفات بار غليسيرول كيناز. غليسيرول 3 فوسفات يتحول لديدروكسي اسيتون فوسفات بار غليسيرول 3 فوسفات ديزيتروجيناز. هذا ما كان ديدروكسي اسيتون فوسفات يكمل بار دي رياكسيون ريفرسيبل. لي رياكسيون ريفرسيبل شفنا كيفاش يصراو. ديدروكسي اسيتون يكون في الرياكسيون نورمالمون نيميرو 4 ويكمل يطلع الله اعلم، ويكمل يطلع يكمل يولي لي جلوكوز بار لي رياكسيون ريفرسيبل. دونك هذا ديدروكسي اسيتون فوسفات يكمل يدير لي نيوغليكوجيناز. هذا ما كان. قبل ما نروح لكم ريغولاسيون نروح لكم بيلون انرجيتيك باسكو نسيت ما درتوش في الاول. بيلون انرجيتيك قلنا لازمني 2 بيروفات باش ندير جلوكوز. عندي 2 بيروفات 4 اتي بي. علاش 4 اتي بي؟ باسكو نسحق 2 اتي بي في الرياكسيون ايريفرسيبل رقم 10. هاي نوريها لكم باش تفكروا. هاي ليك اي سي ونسحقوا 2 اتي بي ونسحقوهم 2 اتي بي نسحقوهم كتكمل لا نيوغليكوجيناز في الرياكسيون الاخرين. دوك نوريها لكم. وهنايا في هذه لا رياكسيون انا عندي تاني كيولوا عندي يولوا عندي 2 اتي بي باسكو عندي بيروفات واحد يدير لي اتي بي وحده يطلع لي شغل هكا، وهنا تصرا كونسوماسيون تاع اتي بي وحده باسكو راني نمشي بالعكس، ويزيد البيروفات الثاني يزيد يدير لي اتي بي واحده اخرى اللي تسمى يولوا لي 4. وزوج اتي بي اللي يصراو في الرياكسيون رقم 10 تسمى يولي عندي 4 اتي بي. دونك قلنا عندي 4 اتي بي 2 جي تي بي. قلنا سات كونسوماسيون تاع جي تي بي في الفوسفوريلاسيون تاع لوكزالو اسيتات 2 ناد اش و4 اش 2 زو يمدوا لي جلوكوز واحد اللي كنا نحوسوا عليه 4 ا دي بي 2 جي تي بي 6 فوسفات مينيرال 2 ناد بلس و2 اش بلس. هذا البيلون انرجيتيك. نروحوا لا ريغولاسيون. خصيصا ما نعرفش كيفاش نواسلكم الريغولاسيون باسكو كل واحد كيشوف دي بوليكوبات بزاف. لقيت كل واحد شغل كيفاش دايرها. كاين اللي يجمعها مع الجليكوليز، كاين اللي يجمعها مع السيكل دو كريبس، بصح بلي مخلطه. شغل دوكا سيت نمدلكم هكا فايس اللي تقدروا شغل تحكموا بهم الريغولاسيون. شغل ما كاين يدخلوا فيهم لي زونزيم ولا انا بيرسونالمون ما عرفتش شغل كيفاش واش ندير لكم اكزاكتومون فيها على لي زونزيم ولا على العفايس واحد اخرين. ليسونسيال يقول لك شوفوا كون عندنا درناها في الجليكوليز قلنا كون عندها لي زاتي بي بزاف معناتها سي اني تخدم لي بزاف الجليكوليز. دونك لا تي بي واش راح دير لي انيبيسيون تاع الجليكوليز هكا. من بعداتي شوفوا كي تصالي انيبيسيون تاع الجليكوليز شغل من بعدا اوتوماتيكمون راح تصرالي اكتيفاسيون تاع نيوغليكوجيناز. الحاجه اللي راح دير لي انيبيسيون تاع الجليكوليز راح دير لي اكتيفاسيون تاع نيوغليكوجيناز. قلنا تاني السيترات اذا راكم شايفين قلنا واش يدير لي يحبس لي جليكوليز باسكو السيترات سي بون يدخل في السيكل دو كريبس يعني دخلت في السيكل دو كريبس. دونك راح يطبط لي الجليكوليز باش ما يزيدش يولي عندي بيروفات، ما يزيدش يولي عندي ستيل كوا. ليسونسيال واش راح يدير لي انيبيسيون تاع الجليكوليز. واش راح يدير لي اكتيفاسيون تاع النيوغليكوجيناز. لاسيتيل كواتان يخدم كيما سيترات. ما عندي انا اسيتيل كوا ما انني وصلت لاسيتيل كوا. لاسيتيل كوا واش راح يدير لي انيبيسيون تاع شغل لاسيتيل كوا يكون عندي بزاف راح شغل اوتوماتيكمون راح تصرا انيبيسيون تاع الجليكوليز. كي تصرا انيبيسيون تاع الجليكوليز راح تصرا اكتيفاسيون تاع نيوغليكوجيناز. دونك انا بور موا باش شغل انا الفكره الاساسيه اللي راح نسي نعطيها لكم في لا ريغولاسيون كو واش الحاجه اللي تنهبي لا جليكوليز راح تصالها راح دير اكتيفاسيون لا نيوغليكوجيناز. وشوفوا نتوما لا ريغولاسيون تاعكم كيفاش درتوها. اذا درتو دي زونزيم اذا درتو هكا غير لا تي بي والسيترات لاسيتيل كوا وقولوا لي
ونقول لكم عفسه سيو ريفيزو من البوليكوب تاعكم، معناتها ماشي تشوفوا الفيديو ولا تشوفوا هذا الملخص وتحبسوا عنده، نو سيو كومباري واحد دائما بالبوليكوب تاعكم، وسيو تاني تفهموا الفيس، بالك انا فيس قفلت عليهم، بالك ما شفتهمش، بالك ما شرحتهمش، دونك سما سيو بالك يركزوا لكم عليهم بزاف نتوما وانا ما ركزتش عليهم بزاف، دونك اقراو من البوليكوب تاعكم. بون كوراج، ميرسي.